نظرة عامة على سجل العار لأداء نظام حكم الملالي في إيران على مدى 41 عاماً. 40 عاماً من انتزاع حق سيادة الأمة الإيرانية عنوة. كان للثورة المناهضة للملكية في عام 1979 مطالب محددة ومعلنة. كان الهدف الأول والأهم لثورة عام 1979 هو إقامة نظام حكم حر ومستقل وشعبي يضمن تحقيق الديمقراطية والتقدم والعدالة الاجتماعية في ظل نظام جمهوري. إن الشعب الإيراني ولا سيما العمال والفلاحون والطبقات الوسطى والسوق الوطنية الإيرانية يسعون إلى تحقيق هذا الهدف منذ 100 عام، لكن البلاط الملكي والاستعمار والرجعية المحلية قمعوا هذا الأمر أكثر من مرة. خان خميني أهداف ومطالب الثورة ضد الملكية بانتزاع سيادة الشعب الناجمة عن هذه الثورة واستبدال الدكتاتورية الملكية بدكتاتورية دينية من خلال قيام السلطة المطلقة لولاية الفقيه بقمع الشعب وتضييق الخناق عليه. وتجسد رد فعل الشعب الإيراني على مغتصبي الثورة في صراع لا هوادة فيه ومقاومة شاملة في كافة أرجاء البلاد جعلت حلم الملالي توأما لكابوس الإطاحة على مدى 40 عاما. وتتجسد القضية السياسية في إيران على مدى 40 عاما الماضية في المواجهة بين الشعب الإيراني ونظام حكم الملالي على حق السيادة الوطنية، مواجهة ستستمر حتى الإطاحة بالملالي وتحقيق أعظم هدف لثورة عام 1979 والانتفاضة العظيمة للشعب الإيراني دليل على ذلك. 40 عاما من انتزاع سيادة الأمة الإيرانية عنوة، 40 عاما من الخوف من الإطاحة. تحمل الدكتاتورية حلم الإمبراطورية الأبدية، أو على الأقل لعدة مئات من السنوات، أسوة بخلافة بني أمية أو الإمبراطورية العثمانية، إلا أنها تعيش في رعب من الإطاحة على مدار الساعة. ويتركز نضال الشعب ضد دكتاتورية الملالي قبل كل شيء على الحق في السيادة الوطنية، وهذه قضية أساسية ستكون جميع المشاكل والكوارث الأخرى في ضوئها قابلة للحل في حالة حلها بما يخدم مصالح الشعب. السجل التاريخي: خميني يسرق قيادة الثورة الإيرانية وينتزع سيادة الأمة الإيرانية عنوة. كانت ثورة الشعب الإيراني المناهضة للملكية راسخة في نضال الشعب الإيراني ضد ديكتاتورية الشاه على مدى سنوات عديدة. وقمع محمد رضا شاه الحكومة الوطنية للدكتور مصدق في عام 1953 بمساعدة الاستعمار والملالي، والجميع يعلم الآن قصة ذاك الانقلاب الرجعي الاستعماري. وبعد ذلك عندما رأى الشعب الإيراني كل الطرق السلمية للتغيير السياسي في إيران مغلقة في وجهه، اتجه نحو الأسلوب المسلح وبدأ في النضال ضد الدكتاتورية. وبدأ هذا النضال عندما فقد الأمل الأخير في الإصلاح والنضال البرلماني في إيران بعد قمع الشعب في 5 يونيو 1963، وأحكم الشاه ركائز ديكتاتوريته في حين لجأ خميني إلى ركن من صومعته الدينية في العراق، وانهارت الأحزاب الإيرانية التقليدية أو أنها انضمت إلى نظام الشاه. ولم يقف في وجه الدكتاتور سوى منظمتين ثوريتين، هما منظمة مجاهدي خلق الإيرانية ومنظمة فدائي خلق، بالدخول في نضال مسلح ضد قوات الشاه. لم يكن هناك أحد يعرف خميني،
المجهول الذي جاء وسرق قيادة الثورة. حول عزلة وغموض خميني خلال تلك السنوات كتب الملا حميد روحاني المؤرخ سيء السمعة لخميني في مجموعة با بباية أفتاب تماشيا مع الشمس المجلد رقم 3 صفحة 163: أعرف الكثير من الناس ممن يعتقدون بأن دور الإمام في النضال والحركة قد انتهى، وفي الواقع لقد وقع الإمام على هزيمته بعدم دعمه لمجاهدي خلق. ويعتقد هؤلاء أن الإمام قد تخلى عن ساحة النضال، وأن الوقت قد حان لكي تقود منظمة مجاهدي خلق الحركة الوطنية وتمضي بالثورة قدما. وفي الحقيقة خلقت هذه المجموعة قاعدة شعبية لنفسها بين الناس، وكان الإمام أيضا يعرف ذلك، وكان يتلقى رسالة كل يوم من إيران مفادها أن هيبتك قد تراجعت، وأن دورك بين الناس على وشك النسيان، حيث أن مجاهدي خلق يأخذون مكانك. شاید در کشور ما در سال 1956-57 شاید 1%-2% امام رو به نام میشناختن. خیلی از اینا حتی امام رو قبول ندارن، مثل سازمان مجاهدین خلق. اینها در زندان هم اونایشون که بودن در سال 57 که بودن، اینا اصلا امام رو قبول نداشتن و اصلا معتقد بودن این حرکتی که الان داره میشه حرکت ارتجاعیه. تفسیراشون بودن، خیلی هم چاپ شده، خیلی از اینا در اومده. مردم همه اینا رو قهرمان می‌دیدن. اون نکته خیلی مهمی بود که آقای آزادی به این اشاره می‌کرد، چون من اون موقع ایران بودم، توی جریاناتم بودم. الخيانة من اليوم الأول. قلل الملالي وعلى رأسهم خميني والآن خامنئي طوال فترة حكمهم يوما بعد يوم، وبالتدريج من إمكانية إقامة سيادة الأمة، وعملوا على ازدياد قوة الولي الفقيه لدرجة أنهم أطلقوا عبارة السيادة المطلقة للفقيه رسميا في ظل غياب الشاه الذي تمت الإطاحة به. وفيما بعد قال المدعي العام في خراسان إن صلاحيات المدعي العام تقل عن سلطات الله بمقدار قصبة إصبع واحدة فقط. صلاحيات المدعي العام تقل عن سلطات الله بمقدار قصبة إصبع واحدة، وبالتالي فإن الشعب بمثابة أطفال ومجانين محرومين من حقوقهم القانونية في السيادة والمشاركة في السلطة السياسية. وبالتدريج احتكر الولي الفقيه السلطة. قام خميني في البداية بخيانة الشعب ورفض تشكيل المجلس التأسيسي الذي تعهد خطيا فيما سبق بتشكيله، واستبدله بمجلس ديني منتقى يسمى مجلس الخبراء، وأضفى هذا المجلس الصفة القانونية على الدكتاتورية الدينية المطلقة بعنوان ولاية الفقيه. ولم تصوت منظمة مجاهدي خلق على دستور ولاية الفقيه وقاطعوا الاستفتاء للتصديق عليه. وبعد ذلك قام خميني بتجريد هذا المجلس الذي انتقاه وسحب منه الصلاحية في إطاره التشريعي الصغير بعد تشكيل كيان آخر يسمى مجلس صيانة الدستور. ثم قام خميني بتشكيل كيان يسمى مجلس تشخيص مصلحة النظام يفوق مجلس شورى النظام ومجلس صيانة الدستور، وأخضعه لسيادته المطلقة أيضا. – 40 عاما من هندسة الانتخابات الحرة. كان خميني وخامنئي يقومان مقدما بهندسة الانتخابات بشكل ممنهج في نظامهما الفاشي، اعتمادا على نقطة ارتكاز تسمى مجلس صيانة الدستور. ونتيجة لذلك امتنع ما يتراوح بين 25 إلى 50% من المواطنين
عن المشاركة في انتخابات الملالي لرئاسة الجمهورية على مدى 40 عاما الماضية بموجب إحصاء وزارة داخلية الملالي. ووصلت الفضيحة في انتخابات الملالي إلى درجة أن رئيس الوزراء السابق موسوي أعلن رسميا عن هندسة الاقتراع في كيان يسمى غرفة تجميع الأصوات، حيث يتم زيادة الأصوات بمقدار 8 أضعاف ليتم الإعلان عنها في وسائل الإعلام. 40 عاما من القضاء على الأحزاب والقمع. خميني: نريد أن نكون ديكتاتوريين مثل حزب رستاخيز. قال خميني في خطابه المذاع لاحقا في تجمع من الملالي إنه سيلغي جميع الأحزاب ويقيم نظام الحزب الواحد، وأنه لا يخشى مقارنته بالشاه، قائلا: كلمة الخميني البديلة: لو كان من المقرر إعدام 10,000 من التجار في مراكز الإعدام وحرقهم بعد الثورة كما يحدث في العديد من الثورات الأخرى حول العالم، لما سمحوا بإصدار أي صحيفة خلاف الصحيفة التي ينشدونها. يقولون إنهم يريدون نظام الحزب الواحد أو عدة أحزاب تعمل بشكل صحيح، ويمنعون الأحزاب الأخرى، ويقضون على جميع المؤلفات التي كتبوها وتعارض النهج الإسلامي ومسار المسلمين. قولوا ما تريدون وأنتم داخل منازلكم، إذن يجب عزلهم. بعد فتوى إراقة دماء مجاهدي خلق الذين كانوا أكبر حزب وجماعة سياسية في إيران، كان مصير الأحزاب الأخرى واضحا. لقد ذهب خميني إلى أبعد من ذلك، وأمر خلال سنوات النشاط السلمي لمجاهدي خلق بحظر نشر مجلة مجاهد والعديد من المجلات الأخرى المعارضة له، وأمر بحل العديد من الجماعات والأحزاب. كما أصدر مكتب المدعي العام في 16 من نوفمبر 1980 أمرا باعتقال قادة مجاهدي خلق، وبذلك واصل خميني ما كان يفعله الشاه في مدار أكثر قمعا بحظر الأنشطة السلمية للأحزاب المعارضة، وعلى رأسها منظمة مجاهدي خلق. ونتيجة لذلك خسر خميني الذي كان قد حظي ب20 مليون صوتا في الاستفتاء الأول 10 مليون صوتا في الانتخابات اللاحقة وفي عام واحد، وفقا لإحصائياتهم التي تم هندستها، في حين أنه على سبيل المثال شارك مئات الآلاف في اجتماعات مجاهدي خلق، وتجاوز توزيع مجلتهم 500,000 نسخة. أربعون عاما من صراع السلطة بين زمر نظام الحكم الديني. وفقا لتصريحات عناصر الزمرتين، فإن مجموع أفرادهما الذين يتبادلون المناصب الرئيسية فيما بينهم في البلاد على مدى 40 عاما الماضية لم تتجاوز على الإطلاق 2000 شخصا الذين يشكلون النواة المركزية للملالي وقوات حرس نظام الملالي، وهم جماعة لا تزيد نسبتهم التقريبية وأقاربهم والتابعون لهم عن 4 إلى 7% على الإطلاق من إجمالي سكان إيران، وهم جماعة مدججة بالسلاح وتتسم بقوة القلب ولا تعرف الرحمة. وقيدت أغلبية الشعب الإيراني ونسبتها 96% بالسلاسل تحت نير ديكتاتوريتها الفاشية باللجوء للقمع والتعذيب والإعدام. ودائما ما تعلن المقاومة الإيرانية أن الحدأ لا ترمي كتاكيد، فلا يمكن أن نتوقع حدوث تغيير يخدم مصلحة الشعب في ظل هذا النظام الفاشي وزمره، وليس أمام الشعب سوى الإطاحة التامة بهذا النظام وكل زمره وجماعاته. 40 عاما من العزلة الدولية والإقليمية. ليس لدى الملالي اليوم أي صديق آخر في العالم سوى بضعة مجموعات مناهضة للشعب مدججة بالسلاح في العراق ولبنان وفلسطين وأفغانستان، وديكتاتور سوريا المتعطش للدماء، وبعض النماذج الشبيهة له في فنزويلا وغيره من الديكتاتوريين
هم الأصدقاء الوحيدون لهذا الدكتاتور في جميع أنحاء العالم. 40 عاما من المغامرة السياسية والعسكرية على حساب الشعب الإيراني. تكبد الشعب الإيراني أول الخسائر وأفتحها على يد هذه المجموعة نتيجة للنيران التي أشعلها خميني في الحرب مع العراق. حرب كبدت الشعب الإيراني خسائر مادية تتجاوز 1000 مليار دولار ومليوني قتيل ومصاب ومعاق ومفقود حسب ما ذكر المسؤولون في نظام الملالي في عهد رفسنجاني. ولولا المبادرة السياسية الجريئة التي اتخذتها منظمة مجاهدي خلق لإنهاء الحرب وكسر الآلة الحربية لما علم أحد إلى متى كانت ستستمر هذه الحرب إلا الله. ومن بين الخسائر الناجمة عن السياسات المناهضة للشعب يمكن الإشارة إلى المشروع النووي الفاشل واللا إنساني والمناهض للشعب الذي انتفض مجاهد خلق لمواجهته بكشف النقاب عنه في أكثر من 100 مؤتمر، ووضعت العالم في مواجهة الهدف الشرير لنظام الملالي لامتلاك القنبلة النووية. وفي النهاية توقف هذا المشروع وتعثر نتيجة الضغوط الدولية. آتیشش بزنید کثافتو مرد دیکتاتور چه شاه باشه Safari!